Hi guys, السلام عليكم. How's everyone doing today? شو لا كاين الواي فاي، مش عارف لا راه كاين الواي فاي. شوفوا لا ال connection ماهيش مليحه، راكم عارفين علاه، لا خاطر be careful جوري. كي راكم دايرين؟ ديروا لنا ال partage والتكبيس. خفوا، hurry up، ما عنديش الوقت، راني دايرت لكم live زعما غير قبيله ما الانترنت تنقطع. Stop، لا خاطرش عندكم القط مسكين. راني نخمم، شوفوا ذا القط، راني نخمم نديه معايا الماريكان. شو قلتوا فيها؟ نديه نداويه. كلك راه من الساعه عندنا، شو وقيلا راهي مريضه ولا مانيش عارف مسكينه. كلك قالت لك اهلا حبيبتي، اهلين اهلين. البارح رحنا للعقيد، غادي نحكي لكم على so far experience تاعي في careful don't leave him alone، experience تاعنا في الجزائر so far. So far راهي عجبتهم الدعوه هنايا، ولادي عجبتهم الحال. قالنا له كان رانا كل عام نجو، قلت لهم ان شاء الله، قلت لهم ان شاء الله. البارح رحنا في الليل للعقيد، رحنا عند la pêcherie، مش هاك يسموه، حياة قارعت، شو قارعوا. Touch her bee again and see what happens. يا ودي الزقا والذراري بزاف. اهلا فاطمه، واش راكي؟ لاباس الحمد لله. ولو البارح رحنا للمدينه جديده، كلينا الكارانتيكا. ها بابا sitting here، بابا sitting here، sit right here، sit in this chair. خف خلونا نهضروا، ما خليوناش. فاطمه ما كملتيناش العرس. ها واش راني نهضر، قلت لكم بلي ال connexion ما كانتش. Walk slow. وتصاور، شوفوا كي يوصلني العرس فيديو ندير لكم العرس في ال live كي نكون في الماريكان، يكون عندي الواي فاي مليح وتفرجوه من الاول حتى للتالي. المشكله كي بغيت ندير هكا كيسموه الاخر، الواي فاي ما كانش وال réseau هكا راكم عارفين ينقطع ويجي. دروك رانا في وهران في العيون. السلام عليكم. وعليكم السلام. رانا في العيون، عندكم ال view كي دايره، حبسوا تشوفوا ندور الكاميرا مش على طيقوا تشوفوا البحر. البحر ها راه وين ان شاء الله not far away anyways. ها راه وين البحر، راكم تشوفوا فيه. هاي حي راحوا لي les commentaires. رانا قاعدين تحت شجره تاع كرموس. الناس طيبين بزاف في الجزائر، يبقى انا بحبهم كثير. They said do you like it? They're asking if you like it. بحب الجزائر كثير، حاسس حالي في فلسطين في البلد تاعنا. واحكي لكم شغله، كيما الجزائريين يبغوا الفلسطينيه، الفلسطينيه يبغوا الجزائريين. اخذت ام مرتي واختها على فلسطين العام اللي فات، وكل مره احكي لهم للناس في ال marché في اي مكان انهم من الجزائر يديروهم على عينهم وراسهم، والله العظيم يحكوا لهم احنا بنحب الجزائر اكثر شعب بالدنيا. بس احكي لكم الصح، انصحكم، في 1.5 مليون شهيد صار يعطوا الجزائر الحرية. الارض هاي طاهر. شو ال sacrifice في العربي؟ ساكريفو. الساكريفو عظيم. فكل بعيد عن السامعين، الزبالة ما تقيسوا الزبالة على الأرض. هذا disrespect بالزاف. أنا حكيت لأولادي يكيسوا الزبالة على الأرض. Tell them they get in trouble. هو شرا يهضر قال لكم باللي الجزائر شابه بزاف، بس ما عجبتهاش كي شاف حاشاكم الزبل مقيوس فيه الارض البورسات، فهمتوا كيفاه؟ قال لكم باللي 1.5 مليون شهيد مات على هذا الارض باه يحروها من فرنسا، علاه رانا موسخينها كيما هكا. ايا قال لولاده، قال للصغار، قال لهم تقيسوا حاجه في الارض راكم تعرفوا. واه احكي لكم يعني لو فلسطين ان شاء الله باذن الله اتحرر، انا اشوف واحد يكيس الزبل في الارض يدير له عرس. واحده قالت لي علاه هاك حالتي كيما هكا كنتي بيضه وشابه. First of all، واحد كيروح في السمش ويقعد يبرونزا يكحال ما غاديش يبيض. هايوا bronzage déjà زعما قال كنا vacances وكنا نبحروا. قارعوا تشوفوا الصغار، راني نعس فيهم في la piscine. مساء الخير، مساء الخير، ديروا لنا ال partage. أوه، تكبيس. هات احكي لكم، بدي احكي لكم حاجة ثانيه. القوير شايف ال beach في العيون وفي وهران، وما شاء الله شابه بزاف. و ليش بدكم تطلعوا على امريكا؟ الجزائر شابه على امريكا، يعني احكي لكم الصح، وفي الاخلاق وفي الدين وما شاء الله على الشعب. والله انا ابغي الجزائر اكثر من امريكا، وان شاء الله انا بيجي اسكن هون عندكم. صار لكم، سمعتوا شو قال لكم؟ عجبته الجزائر بزاف بزاف. سجلوا نودوا للناس، فرجوا الناس كيف الفلسطينية يبغوا الجزائريين والجزائر دولة الجزائر. والله طلعت على وهران، والله العظيم يعني احسن من اي مدينة في امريكا. ناسم، راني درت لك ال block. هذه تاع واش دخلوا في بلادنا. كي تنقي بلادك وتسقمها وكاع ما كاش اللي يهضر، بصح انت راك تكمي في الكارو وتقيسه، راك في la moto قريب ما تتحس واحد. نهضروا اليوم وغدوه، هذه بلادها كيما بلادي. okay، راني درت لك block. okay، have a nice day. قال لك شكون هذا معاك فاطمه؟ هذا زوجي فلسطيني. والله صح، حاشاك كاين بلايص كارثه، حاشاك عبادنا مش مربيين، حاشا. لا بصح شوفوا، بالنسبة من وين بالنسبة كي جيت 10 سنين، مده 10 سنين، دروك البلاد بانت لي تنقات، راهم بداو كما يقول لك. شابه. واه، راهي كما يقول لك، صحاباتي جبتهم معايا، والله العظيم لا تشرفنا، شرفتني البلاد، عجبتهم. قالوا لي تقول تراكي في ميامي، قلت لهم رانا في ميامي. مين ولينا كيما رانا في ميامي، راكم عارفين. no، بصح راه عاجبهم الحال بزاف. مصطفى، you need to go pee. Go pee in the bathroom. The bathroom's right there. Or go pee in the grass. Go in the grass. Go in the grass. والله حتى ولادي، شوفوا ولادي الصغار قالوا لي رانا باغيين نجوا نسكنوا نعيشوا هنا. قلت لهم بالمطول ان شاء الله. الجزائر شباب. اول مرة والناس ما شاء الله، ربي يحفظه. الجزائر الشابه، الاكل شابه. شباب. الناس شباب، الناس طيبين. مش عارف احضر كيما انتو، بس parce que انا اللهجة تاعي يختلف، فيعني بسوي tell them I'm doing my best. زعما راه يحاول باش يهضر كيفنا. كما يقول لك، البارح وانا العقيد نخبرك شكون شفناه. تعرفوا هذاك، مانيش عارفه، انا نتبع واحد في التيك توك اسمه سيدو ضربق، يدير هكا هكا، يمثل هكا تاع فتوحه. لقيناه في العقيد، بصح زعما ما لقيتش، شفتها غير من البعيد، ما بغيتش زعما نديرونجيه كاع. Guys, be careful. Yeah, come here. دروك رانا في العيون، رانا في حد الكازيرنا تاع العسكر، رانا كارين هنا في واحد البلاصة شابه بالبزاف. كاش نهار ندير لكم ال tour باش تشوفوا اللي راه باغي يجي هنايا ويكري. فيها la piscine، فيها كلشي، باربيكيو. يا سقسيت المرا، قلت لها يا درا بغيتي تبيعي السكنة نشريها عليك، راني هنا. قالت لي ما نبيعش، ماشي للبيع. حافظوا على ارضكم، حافظوا على عرضكم، حافظوا على بلادكم، تضيعوش حالكم. واحد قال لي بركي من الزوخ، الزوخ والشعر مش عطاتو بدعية معمره زيت هيا. علي علي. واش من زوخ؟ انتم تقعدوا تعسوا في الناس. لا راك باغي زعما تمرض، نوري لك، زعما نعطيك ال tour تاع الفيلا دروك تشوفها. انا والله العظيم قلت لها نشريها من عندك، قالت لي ما نبيعهاش، هذو اراضينا. شو عندنا كرموس هنايا، كرموس من هيه. مرحبا بك في مستغانم، شكرا، thank you so much. بالك نجور نقرا غير. لكولي فيلا في مستغانم. انا عاوز احوس على فيلا وارض. صاي، قال لكم نعيش هنا. مصطفى، ال view شاب. زيدوا، وين رحنا؟ الجزائر قعدنا فيها يومين، قعدنا في اوتيل سموه Golden Tulip Opera، جاي في شراقه، تاني شباب. كاع الناس في الحق، كاع الناس اللي رانا تلاقينا بهم ناس ملاح. تاني تباع في la pêche اللي هذاك مسكين اللي كان يسربي لنا، ناس ملاح. كلي ماهيش كيما كانت كي جيت بكري، مدة 10 سنين كانوا الناس غير، فهمتوا؟ تمشي عايرك، فهمتوا؟ الباش. متاسف، خلص. No, go ahead. مستغانم، وهران. ما قول لهم هاي. هاي. رانا 700، قولي لهم. هاي. هاي. هاي أمة مرتي، خالتي مليكة. ها دوري، زغرتي لهم. أطيب ناس ملكه. بالعالم. راني نوري فيك، راني نوري فيك. يا. ها هضري معاهم، قول لهم راني جيت vacances، راهم يحوسوا، راهم يقارعوا لك، تهضروا هيا. تبغيش الشمس. الحمان، سمحوا لي، الحمان هنايا it's a little too much. رحنا لمدينة جديده، دخلنا واحد الحانوت، غادي ندير له publicité، مسكين، نعاونوه يشرو climatiseur. شو كي نقول لك، العرق jamais عرقت في حياتي كيما ذاك النهار. واقفة قلت النور راهي يطيح الداخل، مانيش عارف، الحمان الداخل في الحانوت يقتل. خرجت برا، كي خرجت برا تما اللي قلت اوف، و tellement برا كان الحمان 40 degrés ولا مش عارف، بصح عنده في الحانوت شرينا من عندها عباية حقك كيسموه. Do you remember؟ Oh، you didn't come with us. علي جوان. وكيما يعني واحد اجالي امبارح في وهران، حكى لي: السلام عليكم، انت مصطفى الفلسطيني؟ يجوا سلموا علي عادي، normal. والله انا ابغي اشوف الناس هيك. يا signal يومي. واحد على signal كنت 750، على راكم هوتوا لي ال live ليا، ما عجبكمش الحال؟ ما حكيناش شيء غلط. ها هما هكا، كل واحد كيما هكا. زيدوا شادرنا واه قعدنا في Golden Tulip في شراقه، تنت الجي عجبتنا بزاف. رحنا للجامع الكبير في اللي عندهم هكا manège وكاع، زعما علامه. فوتناها. ما شاء الله. يا عجبتني بزاف. المسجد اللي في زاير، ما شاء الله، والله العظيم يعني so comfortable، السلام، صلينا بيه، شباب بزاف. Not like that، not like that. Rinse. وان شاء الله كل اهل الجزائر يشوفوا فلسطين حريه، ويشوفوا القدس ومسجد الخليل ويشوفوا. حنايا شو عجبتنا الجزائر، واه راح عجبنا الحال، عجبتنا الجزائر بزاف. اللحظة اللي هذاك راهي شا راه يدير هذاك من هبل او يا. الجزائر شباب على امريكا، اسمعوني، شباب على امريكا. شابه، شابه على شابة أمريكا. على امريكا، والناس احسن من الامريكان. واه زعما عجبتنا بزاف. بحب اهل الجزائر. انا بحب اهل الجزائر، والله العظيم انا حاسس حالي كاني في فلسطين، والله العظيم. ايوا وين ما ندورو نلقاو على، والله عجبتها بزاف. قال لي دروك كي نجو الجزائر منا هكا نجو ب3 اشهر، 4 اشهر، زعما لازم نحوسوا كيفاه الخدمه، فهمتوا؟ والله. كيفاه نقاو نديروا قالب للخدمه، زعما راني مانيش عارف. عندكم بلاد ما شاء الله تبارك الله ها؟ فيكم، الله لا يحسدكم. ها مانيش والله عارف راني العظيم دايرة البلاد تاعكم واه. شباب على شابه. What is it؟ شباب على امريكا. يا شباب. شباب على امريكا. ورا. واللي فيها. شو علاه احنا في الملك كان عندنا هكا الكرموس وعندنا الليم وهكا. دروك راني كي هكا تجيني في خاطري نروح نتشبط في الشجر، خطره نزلش، خطره ما نزلش، نقلع كرموس وناكل normal. هنا في الناس الملك لازم نشريه ونشريه قد هاك قزه. الناس عايشين هون. ان شاء الله نصلي في مسجد الاقصى ان شاء الله. آمين، اسيا. ان شاء الله، ان شاء الله اهل الجزائر اول ناس يدخلوا علينا، اول ناس. قال لك لو كانت تتحرر فلسطين، الناس الاولى اللي خلوهم يجوا الجزائريين، يعطوهم هما الاولى. نحط نفس العالم، same flag. واه نفس العالم. وراهي جوري، هلا كملوه نزيدو نشرو. صاي عندك جوري، عندك جوري، عندك كرا يتكسل. قالت لك حوشكم تاع الوالدين. كيف حوشنا تاع الوالدين؟ لا لا، احنا رانا غير كاريين برك، كاريين. ترى ان شاء الله العام اللي جاي راح اجيب امي معاي، امي حابة تشوف الجزائر كمان. هايوا احنا تاني كاش نهار نشرو اراضي ونبنو. بصح زعما غاي والله عجبتنا الدعوة بزاف، والجزائر ماهيش كيما كانت، تبدلت، تبدلت بزاف. زعما نشوفوا خطرات هكا بورسات في الارض، في البحر، بصح ماشي كيما بكري. بكري كان بزاف، كانت هكا تروح هكا تسوق. كل الناس لازم ينقوا اللي قدام بيتهم، قدام الحانوت تاعهم، قدام ال business تاعهم. كل الناس لازم ينقوا اللي عليهم وصاي، وكل المكان يبقى نظيف. راني دايرة ال live، مانيش دايرة ال live دروك، ما فهمتش. Turn off the water now، Lily، turn it off، it's done، turn it off، turn it all the way off. هيا قال لك مرحبا بكم. وبحال فلسطين، والله ينصر اهل غزة يا مرحبتين. رب. بارك الله فيكم. ندير لكم آمين. ال tour. I'm gonna give them a house tour. اروحوا ندير لكم ال tour تاع الدار باش يبغي يكري هنايا، كي يجي في الصيف يجي. هنحلوا الباب، اروحوا تشوفوا. نبداو منا، مانيش باغي الواي فاي ينقطع. حبسوا ندور la cam. غادي نديرها منا. So الدخله، شوفوا الدخلة منا، هذه جاي في الجبال تاع العيون، رانا الفوق البحر، ها راه وينه، وحنا رانا الفوق في الجبل. قارعوا تشوفوا، ديروا لنا ال partage والتكبيس باش الناس تشوف. Okay، هاي هي من الدخله، دخلوا اللوطو. Okay، من هيك في ذيك الجهة كاين باربيكيو، كاينه كوزينه واحدة اخرى تما الداخل. The door's open. Okay، منا كاين la piscine. Okay، زيدوا هنا كاين وين زعما تقعدوا كاع. Shh. Can someone grab Judy? ها من الشجر تاع الكرموس، هاي وين الطابلة منا الثاني. شش. هاي وين الطابلة، هاي وين القطة هذه، مش عارفة القطة تعمل راهي مساعة هنايا. ها هي وين officially ملكة، ها هي وين. ايوا. What year was he born? Who? 2012. هاي وين كرموس، نروحو ندخلو الداخل، نوريكم الداخل. Ibrahim. 09. 1000 هكذا نفوجه. Okay، روحوا تشوفوا من نوريكم الصاله، نقلع الكلاكيت. ها هي وناس كاينه هذا الصاله هنايا، هادو كانوا دايرينها salle à manger ومانيش عارف. هاي وين الصاله تطلع على la piscine. هذه ماشي داري، حرزوا تخبطوني بعين، غير كاريتها برك. ها الطل هنايا في عيون الترك. ها هي وين صاله واحدة اخرى. في الحق ما قعدناش كاع في الصاله لاخاش ما شاء الله الدار كبيرة وفهمتوا كيفاه. ها هي وين صاله واحدة اخرى هنا تاني، شوفوا منا. قال لك شحال الكريه؟ الكريه نقول لكم شحال، لليلة 7 ملايين و200، 7 ملايين واه كيما هكا، 7 ملايين و200 و هي بالليله، وواقيلا minimum لازم تكرو 4 ليالي ولا مش عارف. حنا رانا هنا سيمانه. زيدوا تشوفوا، نوري لكم منا. ها هي وين منا salle à manger، شوفوا salle à manger كي شابه. Okay، اللي راه باغي يتصل مع المراة كتبوا لي في ال privé نعطي لكم ولا نحط لها كاع، فهمتوا. هنايا ها وين هنا حوش مرة، واو. هاي وين فايزه راهي تنشر. Okay، شوفوا من حوش الشباب هنا. بغيت نقول لكم، غادي نهضر لكم على واحد الحاجة غير باش نفهمكم. البارح كنا في العقيد والقرلو، القرلو تعرفوا قداه. اي انا توخت ما نبغيش القرلو. وحده قالت لي يا القرلو خوفها، واه حنا ما عندناش القرلو في الماريكان. هاي ولا كوزينه رانا نقو فيها. I'm live. I'm up almost a gram, so they can't see you. Calm down, Celine Dion. شوفوا منا، شوفوا. I guess that's why Okay. they're friends. You guys are friends? Yeah. What? I didn't show her. She's like freaking out. نطلعوا لفوق. ها منا تشوفوا la piscine. زيدوا، قالت لك يا تبرادي 7 ملايين لينا ابويا خي. ها شوفوا، بدراهمكم تكروا حاجة هكا، كل واحد وكيفاه. هادو منا الشوامبر راهم مربجين بلا ما نوروهم. حبست شو هذه اللي محلولة ولا راهم بلعوها. هايوا هادو من الشوامبر، كل chambre وكيفاه. تاع شوامبر راهم مربلين. وين تا جينا؟ جينا عندنا، جينا حنا في ال 19. اليوم رانا شحال؟ 22. ايوا ماما راهي تعوم في la piscine. قال لك حشاها لك اختي في الكريه. الشاشة هنا هذه في الماريكان، خبرك شحال نكروها للسيمانه؟ نكروها بالك فايت 7000 دولار. حنا جاتنا رخيصة بدراهم تاع امريكا ودراهم تاع. الجزائر ماشي كيف كيف. حنا كي كريناها جاتنا ماشي غالية بزاف، so كريناها normal. Anyway، هذه هي الدار. الحمان برا، نقعد داخل نهضر معاكم شويه. احبك في الله، شكرا. وباش نزيد نقول لكم، بغينا نزيدوا سيمانه، بصح راهم كارينها، زعما الناس تكريها هذه، ماشي زعما ما يكروهاش ولا راهي الناس يكروها بهذا السمة ويكروها normal. كما نقول لك، هاي ونا شوفوا على برا من حي عرفت شو نبصروا لكم برا. هذه كاع اراضيهم ما شاء الله. هذه شكون راهي جاية طالعه دروك ولا ما نعرفهاش؟ يا وقيله الاخرى خديجة جات. هذو هنايا كاع اراضيهم. Okay، ما شاء الله. But Carlo is your friend. لابالكم راني مانيش عارفه لا راني عيانه ولا. شوفوا كاع مرضوا، اختي مرضت، بنتي مانيش عارفه لا من الماء. بصح شوفوا، البارح كنا نتمشى في العقيد وال grelot يخرج في الارض، وانا نخاف من ال grelot، زقيت. وحده قالت يا ال grelot خافوا نتوما les étrangers خوافين. قلت لها نتوما ما عندكمش السبع والضبع وكاع كيما في الماريكان، لو كان خرج فيكم دبتين تتوغوا. احنا ما عندناش ال grelot، كي خرج فينا ال grelot توغنا normal. سي عادي، نخاف من ال grelot انايا. قالت لك ما شاء الله مش غالية، راهي خطة، الله يبارك، top. هايوا بصحتكم، المهم تنحوا على خاطركم. والله العظيم هاو كي واحد يروح يحوس وما يفحشش العمر، علاه يروح يحوس؟ ما نقعد في الدار وصاي، ولا نروح بلاصة تاع حاجه، بلاصة هكا رخيصة زعما باش ما نخسرش الدراهم، وال climatiseur ما كانش. علاه؟ What is it? Yeah. What's up? Who? Alex what? Yeah? Yeah, what happened to him? I don't know, I just put like, I wasn't sure. No, I feel like it's something about his daughter. You think? That's because everyone's saying this is heartbreaking. I'm so sorry. You think so? I felt that way too. I feel like it's something. I don't know. I don't know. It just seemed like Ask, can you message someone and ask them? I was waiting to see if someone like. Yeah, me too. I read the comments and I couldn't thought see. maybe you asked him. No. Where she is. Khadija, right? Yeah, right. حلوا عليها؟ Did they open the door? They need to open this gate. اه جا مصطفى، قال لك وين راكي في تيارت؟ شهرتي تبتني ساعتين. ها شهرتي تبنتي ساعتين. ما فهمتك شو قلتي لي فاتحة، عاودي قولي. قال لك هذه راك، لا راني في وهراني في العيون. شهرتي تبتيني ساعتين. شهريتك تبتيك ساعتين، صحيح فهمتك. وعليكم السلام. دخول الفردي في البلاد راه تاع الخارج ماشي كيف كيف، على بها جاتكم غالية. واه قلت لهم. قال لك شحال عندك ما جيتيش للجزائر؟ 10 سنين. بصحتكم، ان شاء الله تفوتوا عطلة مليحة. والله نحبوك فاطمة، تعجبيني بزاف. Thank you so much. دروك راني بالبدعيه وندور normal. انا البدعيات شفتوني في الماريكان كاع ما نلبسهمش، بصح حنايا كلي كاع الناس تلبسهم عادي. وقال لهم جاونا الناس. والله العظيم عجبتنا بزاف بزاف، مصطفى عجبته. بصح كاين شي صوالح كي نروح الماريكان نهضر عليهم، راني داستهم في ال dossier هنايا. كاين شي صوالح ما عجبونيش، كي نروح شنو يقبضوني في المطار يشبعوني هراوه. خلوني كي نروح نهرب. No, I did. I did. It was the kids that were screaming. Brought what up? The whole thing. You were at 200. I started talking 800. Yeah, but now it's about to be at 1,000. So now is the time you should have spoke because there's more people that can get your message. So you got to let it go. If you want to talk again, you can. It's at 795. قالوا مصطفى غادي يجي يهضر معاكم بالخف. قال لك انا ال grelot. My sister Rania is pissing me off رانيا، why? because I just don't like her. We're on live. She's gonna hear this later. Oh. هاكم مصطفى غادي يهضر معاكم. So now you want to say stuff. السلام عليكم لكلنا. ان شاء الله فيلا مع ارض في العيون، في مستغانم. What's that other place? Coastal? Where? Coastal? No, he said it's not good. 'Cause معلش. We're not gonna be here all the time. I forgot. اللي بعد كاب فالكون. من ذي الجوية كاب فالكون، من ذي الجوية. واه، ان شاء الله ونشوفكم ان شاء الله لما نحوس نطلع برا. السلام عليكم. قال لك مصطفى زوجك، هاو ماشي زوجي، هاو كيفاه. بصح على بالكم هنا كيقولوا لهم انا فلسطيني ما يلقاو وين يحطوه. فلسطيني روح ادخل، مرحبا بك، غايه راه فرحان كلا. What is it? I can't pay my Eversource bill from out of the country. مرحبا مصطفى، انتو family. شكرا شكرا، thank you، you're a beautiful woman. صحيتي سمورة. خديجة جيتي، bonjour، كي راكي؟ اروحي اروحي، راني live، اروحي قولي لهم السلام عليكم. معليش، ها هو ينشروك. كي راكي؟ واه. Bonjour. كي راكي؟ Ça va؟ لاباس؟ وحشناك. الله يسلمك. قول لهم hi. Hi guys. تعرفوها خديجة شكون؟ Yeah. يعرفوك. ما على باليش. ساجة نديها معايا نشري زعما. خاطيك. مدينة جديدة التشحيم. واه واه، والحمان والعرق يسيل. أوه. قال لك نحي له الفلتر، صاي راح. انا الفلتر ديت على الشفار. يا عمري توماي، واه فلسطيني يا نيروبي ديدا. تخيلوا رحنا تخيلوا رحنا كيسموها، عندكم الهضره راحت لي، تلفت. اول مره يجي الجزائر؟ لا، هذه جا déjà، هذه الزوجه من الخطرات. جبتي مايوك؟ راكي لابساتو؟ جيتي تمشايه او يا علاه؟ اه صح، باش ديري sport. وحنا نموتوا على فلسطين. مرحبا بك، صحيتي تاج رايد so much. هيا تبارطاجونا live، راه غير عند الألف يدور. بارطاجوا، طلعوا هدنا شويه. انسانه في القمه والله، راني وخرا. صحيتي نبيله، صحتي. وفي الحق كاع الناس اللي يتفرجوا، اللي يتلاقاو بيا، ناس ملاح مساكين. والله العظيم فرحت بزاف كي هكا يقولوا لي السلام عليكم فاطمه، كي راكي. انا ماشي من هذوك تاع excuse me، انت شكون؟ No، انا مانيش كاع متكبره. انا نفرح كي هكا يشوفوني الناس برا ويهضروا معايا normal، لخاطرش كلي راني في راسي دايره العلاقه معاكم كلي راكم mes amis تاوعي، نهضروا في اوهايو، كيما تفوتوا عليا ضيقه الروح، فهمتوا كيفاه؟ ça fait plaisir كي نتلاقى بكم. القراره تاع تيار تعرفوني، السلفيين تاع الحوان تاع العباية تعرفوني، وفي الحق كاع محترمين، وكاع اللي شريت من عنده الزروف ثاني تعرفني. Ça fait plaisir. مانيش من هذوك الناس اللي تجي للجزائر ودايره كيما نقول لك صوالح ماشي شابين ونجي خايفه شكون يخبطني في صراحه في الطريق ولا يكلمها فيا. No، زعما كيما يقول لك. ورينا فايزه، د شحال ما شفناهاش. فايزه، فايزه، قررت شنو نديكم عندها، ضاك تشنف تقول لي مانيش لابسه مانيش شابه. قررت تشوفوا نديكم عند فايزه. عندكم شعري راه الحمان l'humidité، زعما جبتوها نكسل شعري باه نكون زعما présentable، زعما شابه. خرجت دقيقه برا فف فف. ها. Just have her by you. Who? Okay, let me just show them Faiza. They're asking for Faiza. I'm coming. Oh, دولي مسكينة دولي. قررت تشوفوا نديكم عند فايزة. فايزة. They want to say hi. They're asking about you, girl. They're asking about you, girl. هاي وين فايزة؟ هاي ديروا لها التكبيس، ديروا لها التكبيس. Hello. Hi. Tell them about Algeria. Did you like it? Yeah, بصح like I come here كل عام. هيا. كل عام راني هنا. شو شفتي البارح؟ شو شفنا البارح؟ كنا في العقيدة البارح. تعرفوا مقابرة like 100%. Yeah, they have to learn like ماشي خاصكم تقابروا قاعد نصلي تشوفوهم. Right. Anyways. يقول تقول لهم. Anyways، حي عليا فايزة. البارح واحد شاف فيا قال لي مش نفا كيفي. قلت له هذوك واحد يقابل. ما ترديش عليهم même pas. Excuse me، I don't speak Arabic وتمشي. والله العظيم علاه تردي عليهم I don't know. شتي هو هو واحد كيدير لك هو هو، هيا هذا مكان هي بيدك normal. هاي وين خديجه؟ هذه حبيبتنا ونبغوها وكاع كاع شكاين. قلت لها نديك معايا الماريكان. Yeah. تجي ان معايا؟ شاء الله. ندير لك في كابا نخزنك. شيء شيء طويني، ماني حتى رقيقه ولا. قالت لك نحي الفلتر فاطمه، الشفار راهم غير خلوني انا الفلتر، ها غير شفار، ها غير شفار برك، هذا مكان راني دايرة غير شفار، خلونا بالشفار، au moins رانا مش عاطين، au moins نبانو، زعما نبانو. حبسوا نديرو كيما هكا، هاي ندورو هكا، روحي شوفي، دوري، قعدي منا مورايا ولا هكا، ايوا قولي لها كيف. يا عمري فايزه رجعت شابه، نقصت بزاف، دارت الشفط باينه، ماشي They didn't see my stuff. They saw my face. يا الاخر كي كنا في الصاله غير خير. قال لك فايزه ما دارتش الشفط، دارت gastric sleeve، لاخاطرش كانت سمينه بزاف فايزه، كانت بالك خمس قناطير ولا كي دارت gastric sleeve قناطير ديري. كي دارت gastric sleeve نقصت، وفهمتوا كيفاه. تروحوا نعوموا، نروحوا نعوموا. طيب. هيا نفازي نروحوا نعوموا. خير واحد. قالت لك ما شاء الله عليكم، شكرا. واش تقريبا تقرب لك؟ نعم. فايزه، فايزه اختي. هكا. مساء الخير في الجزائر. ما جبت، ماشي شريتي المايو البارح؟ ماشي ما جبت والو، نجي رافده، انا جيت نجري نرفد روحي ولا نرفد الكعبه. I don't. I only brought my. عندي extra بصح خاصك فيزو. لا لا، ها نعوم هذا. نعطي لك المايو بصح عندي. هذا تاع sport نعوم به normal. normal، بصح راني نقول راه ما كاينش باغي توسخيه ولا. لا، normal. قالوا لك توحشنا.